يطل الإعلامي اللبناني فاروق درزي من منصة حرمون على متابعيها وأصدقائها بإطلالة إعلامية ضمن برنامج حوارات مع قامات الفن والثقافة والإعلام. ينطلق الحوار مع الإعلام الضيف درزي من النشأة والطفولة وهواجسها وعلاقته بأسرته، وبداية شق طريقه إلى مهنة المتاعب بدءا من الإذاعة لبنان العربي. يتناول درزي بإجابات صوتية رشيقة محطات فاصلة في حياته الشخصية والمهنية، وأبرز المواقف التي تعرض لها، وآرائه في واقع الإعلام وتطوره وتفاعله مع التطور التقني الرقمي. نسقت وحاولت الإعلامي درزي الزميلة ميساء عبد الله أبو عاصي، وإذ تشكر إدارة منصة حرمون الإذاعي درزي على التلبية. تعد متابعي حرمون بالمزيد من الحوارات القيمة. يسعد مساك أستاذ فاروق، حبذا تعريف زوار ومتابعي موقع حرمون عنك. بداية يسعد مساكي وتحية لك زميلتي العزيزة ميساء، وتحية كمان لكل متتبعي وزوار موقع حرمون، كل الحب والاحترام. أنا فاروق درزي، لبناني من مواليد بيروت. بحب يعني أنا عشقت الإذاعة من وراء شخص هو حكمة وهبي، هو كان الآيدل تبعي، وكنت كتير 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 هيك بس اسمعه على راديو مونتي كارلو كنت حس بإحساس غريب. ليش أنا كنت ألحق حكمة وهبي وبحب الإذاعات؟ لأنه حسيت سبحان الله انه من الاساس يعني اساسا انا بعشق شيء اسمه ميكروفون، رغم اني كنت كتير خجول وانطوائي. دعنا نعود إلى البدايات والطفولة في الأسرة. حدثنا عن أبرز ما تذكره منها والعلاقة مع الوالدين. إنسان انطوائي كتير، كنت خجول كتير، حتى بالمدرسة كنت خجول. أحيانا لما يقول لي الأستاذ قوم سمع الدرس كنت أخجل. ما بعرف، كنت حس سبحان الله كان صوتي شوية، يعني كنت صغير وحس صوتي شوية هيك جاي على البنات أكتر. كنت استحي أحيانا ما يطلع صوتي، أحيانا ما أقول. يقول لي سمع الدرس ما أقدر يعني اخرس، ما كنت اعرف حافظ الدرس بس ما كنت اقدر اقوله، كان عندي خجل كتير. حياتي بالبيت مثل يعني انا اعتبر الوسطاني، يعني في قبلي شابين، في انا بعدين في عندي اختين ميسا وفاتن، وخي الاصغر الله يرحمه مات من حوالي شي سنتين. علاقتي مع الاهل مع بيي ما كانت كتير، كان كتير صارم وكان يضايقني. كانت الوالدة كانت تشجعني دايما، وكانت أحس براحة لما أكون مع أمي. ما كنت أرتاح لبي، كنت أرتاح لأمي كتير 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 كتير. بس بشكل عام يعني إنه كان جو عائلة مترابطة متماسكة، طبعا فيها محبة. بس أنا شخصيا كنت شوي نافر عن إخواتي، يعني كنت دايما لحالي وأفكاري غير، فكر بطريقة يعني سابقة شوي وقتي، وكانوا يتفاجئوا مني، يعني حتى بالمدرسة يتفاجئوا مني جدي ستي بيي امي. وكان دايما يقول لي بيي انه انت يا صبي تخوفني، ما بعرف شو حتعمل. كيف بدأت مع الإعلام؟ وما أبرز الصعوبات التي واجهتك في البدايات خلال عملك؟ أيام الحرب اللبنانية كنت صغير ومثل ما سبق وخبرتي كنت أسمع كتير إذاعات، وكتير كنت معجب بحكمة وهبي. صار عندي نوع من الهوس بالعمل الإذاعي، وكانت الحرب قوية. تركنا لبنان، مش تركنا لبنان، تركنا بيروت، أخذنا بيي على منطقة بالشوف، قعدنا بمنطقة بالشوف، سكننا هونيك هالمدة، وكانوا كلهم يظهروا يروحوا على صيدا، امشي معنا ما اقبل ضلني بالبيت. كان عندي ريكوردر صغيرة، اقعد سجل صوتي، وبعدين انقل من الإذاعة، نقي موسيقات من الإذاعات التانية واحكي وحط موسيقى، لدرجة انه عملت مرة شريط كاسات إذاعة كاملة. كمان في شغلة انه انا لما بلشت عمل الإذاعي كان وقتها إذاعة صوت لبنان العربي
حاطين دعاية. أنا صوت، ليش صوت لبنان العربي؟ لأنه كانت هي الإذاعة الموجودة بمنطقتي، لأنه بتعرفي للأسف كان في شرقية وغربية، بالغربية كان في صوت لبنان العربي، بالشرقية كان في صوت لبنان. فطبيعي كانوا حاطين اعلان: هل تريد ان تصبح مذيعا في صوت لبنان العربي؟ عليك الاتصال على 314 291. بعدين هلا بذكر رقم التليفون. فالمهم رحت اخذت معي شريط كاسات ورحت لهونيك وقابلت الله يرحمها رحاب مئاتي، وسمعوا الكاسات. قال: هيدا انت؟ عملت وقتها تيست ودغري قالوا لي بنرد عليك خبر. ما في يومين اتصلوا. شو في صعوبات؟ ما غير صعوبات. ما صار عندي صعوبات. في ناس بيقولوا مرقوا بصعوبات وبيزيدوها، وانه حتى انه هن تعذبوا. لا، انا ما تعذبت ابدا. عملت تيست ودغري اخذوني، اتصلوا فيي وقالوا لي تعا، وبلشت شوية اعلانات وطلعت شوية جنريكات بصوتي. بعدين اعطوني برنامج اسمه نادي الساعة 12 قدمته. هلا الخبريه الحلوه انه كان في اذاعتين على صوت لبنان العربي بيقولوا لها الاذاعه الكبيره اللي كل النهار، وكان في وقت صيانه من 12 ل 2 كانوا يوقفوا الاذاعه فيها. فالمهم شغلوا علي الاذاعه الصغيره وعطوني من 12 ل 2 اطلع فيها. ما في مدة زمنية منها كتير كبيرة. كسرت الأرض. بعدين لغوا الإذاعة الصغيرة ودمجوا الإذاعة الكبيرة. صرت يعني الإذاعة من الصبح لآخر الليل على نفس الإذاعة الكبيرة، يعني الإرسال قوي. وصرت أطلع أنا كملت بنادي الساعة 12 وطلعت ببرنامج ونجحت نجاح مخيف مخيف مخيف. يمكن الناس سمعوا شيء جديد عليهم. فهيك هيدي. لماذا فاروق الإعلام المخضرم اختار الإذاعة؟ عشقا بحكمة وهبة، وكانت هي شغفي الإذاعة كتير. ولأني أنا خجول حبيت الميكروفون، لأنه مش ماني مضطر شوف حدا وحدا يشوفني. فكنت حب إنه هيك أنا أكون خلف الستار عم بذيع وكذا. هيدا هو سبب عشقي للإذاعة. لماذا عشقت التمرد على كلاسيكيات الإذاعة؟ يعني كان في إذاعات مثلا كانت تستعمل لهجتها المحلية تبعها. ما كنت حب هيك، يعني كنت حابب انه تكون اللهجة لما بتكوني مذيعة وعم بتقدمي تكون لهجة موحدة، يعني الطريقة اللهجة يعني ما مبين انه نحن من اي منطقة. فكانت صوت لبنان العربي فيها شوية برامج بتحسي انه هيدي الإذاعة تابعة لكذا، لأنه طريقة اللهجة تبعيتهم بتدل على المنطقة. وكذلك كمان صوت لبنان كان نفس الشيء، بتحسي انه شرقية وهيك. هيدا أولا. ثانيا ما كنت حب الطريقة، كانوا يحطوا موسيقى ويحكوا على الموسيقى وتنطري لتخلص الموسيقى لحتى تفوتي أغاني. أنا هيدا الشيء ما كنت حبه. لما بتكوني عم تقدمي شيء شرقي خلص شرقي. أنا لا، أنا كنت حب دمج الأجنبي مع العربي. فصرت استعمل أجمل الأغاني الغربية القوية اللي فيها بيت احكي عليها، وبعد ما نخلص كلامي نطلع بغنية غربي أو غنية عربي. يعني كنت مفوت الأجنبي بالعربي بطريقة هارموني رائعة وبطريقة ذكية. شعورك عندما نشر اسم فاروق درزي لأول مرة، وما هي أهم مقومات المذيع الناجح؟ جنيت من الفرح وانبسطت، وكنت صغير. لمعلوماتك أنا كنت أصغر مذيع بلبنان، كنت تقريبا عمري 17 سنة، صار يقولوا فاروق درزي وكذا، وعمل لي جينجلز لياسر رحباني الله يرحمه، وبعدين احسان المنذر، بعدين كرت الصبح، وصار كتير عندي جينجلز اجنبي وعربي. بس الاكثر شيء انه كنت انبسط لما كانت الصحافه تكتب عني. كنت مشكل انا ظاهره بالعمل بالشغل الاذاعي، يعني كمذيع كانوا يحكوا عني. بتذكر جريده النهار اللي كانت تعتبر الرقم 1 بكل الجرايد بلبنان، كان في
صحفي اسمه غازي بارود بعدني بتذكر، كان يحكي عن غيري سطرين ثلاثة، بس أنا كان يكتب عني موضوع طويل عريض وكتار من المجلات والصحف كمان. وبتذكر أول عنوان قريته لإله يلا حسان أنا جاي. هيك أنا مرة بلشت البرنامج، وكان المخرج معي اسمه حسان دباغ، كان عنده ديسكوتيك، عنده يعني موسيقى، كل شيء. فأنا اخترته وطلبت إنه يكون هو المخرج لإلي ويزودني بأحدث الأغاني الغربية، ومشان هيك قلت لك كنت مميز. المذيع الناجح أول شيء الثقافة، ويكون لفظه مزبوط، مخارج الكلمات عنده كتير متقنة. أهم شيء يكون خفيف الظل، يعني يكون عنده هيك كاريزما إذاعية، عنده حضور، ويكون خفيف الظل، مش تقيل على المعدة. هيدي أهم مقومات المذيع الناجح. كيف ترى حرية الصحافة في الوقت الحالي؟ وهل الحرية سلبيات أكثر من الإيجابيات؟ بالنسبة لحرية الصحافة هالأيام، هلا طبعا في بلاد بتعطي قيود أو ضوابط معينة، أو مثلا في عندك دول بتعطي مثلا ممنوعات، في هيدي ممنوعة تنقال وهيدي ممنوع. بس بشكل عام ما فينا نقول إنه في قيود على الصحافة 100%، يعني لأنه هلا في سوشيال ميديا وكل شيء مفضوح وكل شيء ما في شيء بيتخبى، كل شيء مبين. فأنا بحس إنه يعني في حرية موجودة وبعدها، وخاصة عنا بلبنان. يعني صحيح الواحد مثلا انه بيحكي رأيه ممكن انه ينأذى، بس بشكل عام في حرية الى حد ما. بس مثل ما قلت لك، طالما في سوشيال ميديا وكل واحد بيطلع بيقول رأيه، ما بقى في شيء مخبى، كله صار مفضوح. ما واقع الإعلام في العالم العربي وعلاقته بالسلطات الرسمية؟ هل تعتبره حراً أو مقيداً، متقدماً أم متخلفاً؟ بالنسبة لواقع الإعلام العربي بهالأيام وعلاقته بالسلطات، طبعا هلأ كل بلد في إلى نظام وإلى محاذير وإلى شغلات يعني بده يمشي عليها. أي مؤسسة بدها تكون عم تعطي بهالبلد بدها تمشي حسب سياسة البلد. بس بالنسبة للصحافة الفنية ما بعتقد هي خارج هيدا الموضوع. طبعا في قيود، ما فينا نقول انه ما في قيود، وفينا نقول كمان ما في قيود حسب البلد. بالنسبة للإعلام بالعالم العربي، لا صار فينا نقول انه متقدم، ما بقى منه متخلف، بالعكس كل يوم شيء جديد. وطبعا عندك هالمؤسسات الكبيرة اللي عم مثل الMBC وغيرها كمان، لدرجة انه حتى العالم الغربي بيستشهدوا بالتلفزيونات العربية والمحطات المهمة الكبيرة. لا، نحن متقدمين ولسنا متخلفين. تواجه الصحافة الورقية أزمة وجود على مستوى العالم، وكثيرا من الصحف أوقفت نسختها الورقية واعتمدت المواقع الإلكترونية. ما رأيك؟ بما أن الصحافة الإلكترونية سرقت الأضواء، هل للصحافة الورقية أمل من جديد؟ أنا كنت متوقع يعني من زمان إنه لما بلشت السوشيال ميديا وبلشت هالاشياء، المواقع الإلكترونية وكذا، وصار في خاصة غلا بالورق وما الورق والتكلفة، وكان مشكلة يعني. كنت متوقع إنه يوما ما ستلغى الصحافة الورقية وتحل محلها هيدي الإلكترونية. بكل الأحوال لا، ما في أمل بقى ترجع. هلا هو كان طبعا كان إلى لذة لما تكون واحد قاعد ويجيب الجريدة، هو عم شاف الجريدة، هو يتصفح. هلا خلص بحط على الموبايل بيقدر يعرف كل شيء واللي بده اياه. فما بعتقد في امل للصحافة الورقية، خلص انتهت العصر هلا للتكنولوجيا. عانت الإذاعات من الحصار الأجهزة الذكية وقبلها التلفاز، كيف يمكنها الصمود والتقدم؟ الإذاعة بتضلها إذاعة، يعني ما بتطلعي بسيارتك بدك تحطي راديو، عرفتي كيف؟ هلا كانت على الموجة القصيرة، بعدين موجة طويلة، بعدين صارت على الأفهام. الإذاعة إذاعة، ما بتموت الإذاعة، ما بينخاف عليها. بعتقد أنا إنه ممكن مثلا يخف وهجة، أو مثلا كانت الإذاعة تعمل نجوم قبل، هلا ما بقى في نجوم على الراديو،
ما في نجوم بقى. بس وحتى كمان حتى على الإذاعة والتلفزيون ما بقى في نجوم. صار ممكن أي شخص بصير عنده متابعين بصير نجم. عرفتي كيف علي؟ بس الإذاعة بتضل إذاعة إلى رونقها، إلى سحرها الخاص. كلمة أخيرة بتحب توجهها لموقع حرمون؟ كلمة أخيرة بدي وجهها بالموقع حرمون. بدي أقول للشباب ما تيأسوا. خليكن عم تفكروا بإيجابية، ما تفكروا بطريقة سلبية أبدا. تفائلوا دايما. وأي شخص عنده شغف بشي يضل ورا حلمه وينفذه ويحاول مرة واثنين وثلاثة. فشل بيرجع بينجح، ما مشي الحال بيرجع بيمشي الحال. على كل حال أنا بدي أتوجه بتحية لكم. شكرا ميساء حبيبة قلبي، شكرا ل هالموقع المتميز. متميز إنه اختاروني كمان وأنا اخترته. على كل حال شكرا لكم.